صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إلهي ما عصيتك من عناد إلهي ما عصيتك من عناد ولكن شقوتي بلغت مداها صرفت العمر في لهو ولعب فآها ثم آها ثم آها يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم لما فهو زيزان